أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. अब सुने तब्बत यदा अबी लहब वतब मा अग़ना अन्हु मालुहु वमा कसब. सयस्ला नारन ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.